الا كنتم من عشاق les fruits فسجلوا عندكم هاد التحلية للسحور اللي ساهله، كتوجد في 10 دقائق وبنينه بزاف. نص لتر ديال الحليب اللي كندير معاه معلقه ديال النشا و flan بنكهه ال vanille الحجم الكبير، ما كنديرش السكر، وكنخلط كلشي ونديرو على النار حتى يغلى. من بعد كندير les moules اللي غادي نقدم فيهم ونكب فيهم النص ديال الخليط ونخليهم يبردوا غير بحرارة الغرفه. جيبوا اي نوع الفاكهة عندكم، انا درت هنا ال fraise مع الكيوي ومع الجاص. غنخلطوهم ونديرهم فوق الطبقة ديالتي من بعد ما بردات، وغادي ندوزو للطبقة الثانية اللي فيها جوج كيسان ديال عصير الليمون ومعلقة ديال السكر و flan vanille. غنخلط كلشي في البارد ونديرو على نار حتى يغلى ونصبو ونخليه حتى يبرد تماما ونقدمو. كيجي منعش وبنين، يبرد عليكم نهاركم ديال الصيام. جربوه وما تنساوش ليا like الفيديو.